يابا بفضل الله فتحت هذا المشروع، الف الحمد لله والشكر. هسه شو راد اسوي لي حساب على التيك توك وانشر بيه وهم العالم يقومون يجوني. يا الله، هسه لازم اسمي الحساب رسول غسالة. غسالة، okay. هسه سميت الحساب رسول غسالة. هسه خل اصور لي مقطع فيديو. يابا بفضل الله وفرت لكم غسل ملابس يمي يم رسول غسالة، اللي يريد هذا عنواني وهذا رقمي، موجود خدمة توصيل عندنا. okay، خوش حكي. هسه لازم انشطة. yes، هسه الفيديو نشرته. بس صدق انا منو عندي خدمة توصيل؟ احسن حل خل اخابر على مؤمن. وينك مؤمن؟ هيا. الو، هلا مؤمن، شلونك؟ اقول لك مؤمن، رايد من عندك شغله. تعال وما عليك، تعال لي البيت. يلا هلا هلا. هسه دبرت لي اول عامل. الو، وعليكم السلام، شلونك حبيبي؟ اي نعم نعم، انا نفس الملابس. ثلاث تيشيرتات حبيبي، ثلاث تيشيرتات، تيشيرت على 500 يعني 1500. خدمة توصيل روحة ورجعة، 3.5 حسابك راح يصير. تدري عنوانك حبيبي؟ اي عنوانك. يلا ابو التوصيل، ربع ساعة ويوصل لك. يلا هلا عينها. يا الله، هاي اول زبون. yes. السلام عليكم. ايش جابك؟ شنو هاي؟ من يلك؟ انا سويت هذا المشروع. بس سؤال جابك. انت ما خبرت عليه، ايش فيك قاعد تنسى؟ قاعد انسى انا والله، مو من شغل مو مرايد. ما عندك فزعه؟ وهي باوع الفزعه، اريدك تشتغل خدمة توصيل، هي ساعتين اعطيك 2000 دينار، بعد شو تريد؟ شنو هي؟ ساعتين 2000 دينار. على كل ساعة 1000. ايه. شنو حبيبي، 5 اسويها واشتغل وياك. 5؟ يلا ها هي ها هي. متاكد 5؟ متاكد. زين شنو هو؟ دراجة ماشي؟ ماشي، اقول لك يعني هم بالمنطقة دي بالضبط. ايه روح لي على هذا العنوان، 5 دقائق، يا 5 دقائق. روح جيب لي 3 تيشيرتات وتعال. يلا مو تتاخر. يلا مع السلامة. خذ منا 3.5، مو تنسى. okay. يلا يا الله، خل احضر الماي. احساسي كلش حلو من انا فتحت هذا المشروع. يلا يلا بعد شوية على مود اسد الماي واخليك انت وصفتي الخاصة. الله. هسه خل ابدي احطك واخليك هنا. احلى وصفه هي وصفتي. Yes، خلاص صعد الباسكت. قبل لا اصعدك اوقف، انت هنا احصل من قاع، انت الدفتر، خاف عليك. انت ابو فلوس، انت اصيح لك بعد. يا الله هسه المهمة الصعبة، يا الله. يصعد يصعد ان شاء الله. اي هسه وين؟ هسه خلينا نبدي نخلص. هسه غير يجي مو من شوي تاخر، صدق كذب. يا الله اجي. ها؟ الله يساعدك، الله يساعدك. 5 دقائق؟ 5 دقائق، لا قد؟ نص ساعة نمشي. الله يساعدك. يا عاش ايدك. شرف شلون الاختراع؟ شرفك. شنو صاير ذكي راسي؟ عبالك تعال، عبالك. لا عم نجحك من الاول. قبل الابتدائي ظليت بيه سنتين. اي والله صحيح. هاك هذا. يلا يلا خليك يا خليك يا. 3:30، اصبر، 3:30. 3:30 على السريع، على السريع. ويوميتي؟ اعطيك اياها بالاخير، عد من اشوف الشغل زين لو لا. بعد طلع طلع هاي 1500، طلع. لك. وايد؟ عبالي، وايد تعيد. يلا عيني. بس خليك فر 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 فر. الله، بتعرف شلون هالنتيجة؟ والله حلوة. يلا ها اصبر اصبر، طن طن جهاز، خش واحد خابر، لا دير بالك تغلس. ابو حسين. ابو حسين منو هذا؟ الو. هلا ابو حسين، شلونك؟ دقائق. 10 تيشيرتات؟ 10000 دينار. اي يلا دز لي location مالتك. اصبر دقائق دقائق. 10 تيشيرتات 10000 دينار. دقيقتين يا اخي، دقيقتين، ها قدامك في العنوان. دقيقتين. دقيقتين. روح. باع. اذا مو دقيقتين ازيدك 10000. روح يوم. ها. روح يلا. مع السلامة. اوي 10 تيشيرتات. يا boy، والله خوش شغله هاي. هسه لازم انشفها. وين موقع اسوق غسالة؟ ايه هذاك بيته بالضبط، يلا خليني اروح له. يا هذا اخر تيشيرت وراح اشربه. الف الحمد لله والشكر. السلام عليكم. وعليكم السلام. هاي ملابس اخويا ما بيها حل اغسلها، اغسل اياهن. يمي ها هي. باكم تيشيرت اثنين. جد اخذ 2500. عندك؟ يلا عندي، استريح هنا. يا الله، هو كذي التيشيرت ب 500 انا حطيت. هسه انا ما بي حيل اصعد الباسكل واظل افر بالبايدر، خل اغسل اياه شلون ما كان. ايه عيني شلون هن؟ جدا طلعت شلون؟ تعال شوفين، تعال تعال. يرو لو لا؟ هسه من هناك 3.5 والساعة 2.5، ومن راح يجيب لي 10,000 دينار، يعني زيد الحساب كله 15.5. حلو. اشو مو من تاخر يا الله، ولا راح ياخذ من عندي 10,000 دينار. اعصابك اعصابك يا اعصابك. ايش بيك؟ سويت بيه؟ شو تقول لي دقيقتين؟ اي دقيقتين، مو لازم تكتب العنوان؟ يم بيت قرايبه هاي طلع. من ورا الطريق اللي مشيته. الله يساعدك. انا اشتغلت من التوصيل. غصبا عنك. إيه، طيب. 10,000 يوميتي. يوم. وجيب لي بقى فوقها 15 قوم. الف عافيه. يلا. اصبر يا قوم قوم، بس طيني الموبايل من دق علي، من ما دق علي، بس طيني الموبايل. واحد اسمه ابو حسن دق علي هسه. ابو حسن ساعه، ابو حسين ساعه، ابو حسن، ابو علاو دق علي، ابو كاظم، انت ايش بيك ما تجاوب؟ كيف؟ الو السلام عليكم. ايه حبيبي ربع ساعه. قراي ملابس. شنو هاي؟ والله طلع شغلي تعب. ضربوني بوري ذولا، ما اعطونا ملابس. هاي تودينا يم جيراننا. ماشي ها هي اندله. هلا بساعة. اوف يا الله، البارحه رد وصاني قال لي اريدك تغسلين الملابس، وانا ولا تيشيرت غسلت، وش مال الغساله عطلانه، هسه شلون قهر؟ خل خبر على سميره. وانا سميره يا هاي العصفور بس يعيط، خبصني خبص. الو اهلا سميره شلونك؟ اقول سميره انا اختك وطالبتك فزعه. الفزعه هي عندي ملابس كومه وغسالتي عطلانه. شلون؟ غسالتي كم عطلانه؟ وانا ابطي وجهي اليوم رجع يطلقني اذا ما اغسلهن. شلون قهر؟ عم اختك 25,000، زين اغسلين بيدك، ما بيك حيل؟ منو هذا رسول غسالة؟ يعني جد ياخذ والله على ذي الملابس. تيشيرت الواحد ب 500 دينار، حلو حلو خوش حكي. okay راح اعطيها 25,000 هي، لانه احنا عندنا خير من الله يعني. يلا دزي لي عنوانه، يلا عيني هلا. وينه يا قريب علينا 10 دقائق وصل له، خلينا نروح له هيك. يا شنو هذا الصوت؟ من قاعد يبكي؟ ابو صار نص ساعة ولا واحد اجاني. شلونك عيني خالة؟ احنا خالة. خالة غسلي لي ذني 25,000. ايه عادي، بس اروح اجيب الخلطة مالتنا السرية واجي. يلا يلا عيني خلطتك. يلا. افلت. وين رايح؟ يا الله هذا الطفار شلون قهر، انا اول مرة اجي هناك دخلان هم افلت. افلت؟